صباح الخير عليكم العائلة، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا الهيونداي اكسنت يلا صيفط لنا السيد مولاها، متواجدة في مدينة جديدة. الثمن ديالها 3,140,000 ريال، 37,000 درهم. موديل 2004، مازوط، 6 ديال الخيل. طوموبيل في سميه ديال مولاها، carte grise، جوينطات الومنيوم، بنوات جدادين، فيها centralisé، فيها الزاج électrique، فيها الموتور ديال 306. السيارة كيقول مولاها مليحه، ما فيها حتى شي مشكل، غير اجي وركب. ال matricule الف 33 من الجهة ديال اكادير. الى عجبتكم السياره، كما قلت لكم الثمن ديالها 37,000 درهم. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 26 00 67 01. أعيد: 06 26 00 67 01. ندوزو للسيارة الموالية. هذه الأصدقاء واحد الميني كوبر كنا دوزنا هذيك المرة. المهم السيارة راه مازال ما تباعتش. الى عجبتكم، الثمن راه في المتناول، يعني الا بغيتي تطلق فيها يدك. السيارة كتقول لي مولاتها ما فيها حتى شي مشكل، هي اللي كسبها. طالبه فيها 4 المليون و fixe، قالت لي الثمن ما نقصش منه. كاينه في بوسكوره، موديل 2011، essence، 6 الخيل. السيارة في الاسم ديالي، كتقول carte grise في السمية ديالها. بالنسبة الصباغه ديالها original، فيها الزاج électrique، فيها la clim. بالنسبة للضريبه 350 درهم في العام. الموتور نقي، عمرها دار تكسيده. بالنسبة لل kilométrage ضربت تقريبا شي 63 الف كيلومتر. هانتوما كتشوفوا السياره، ال matricule الف 7 الف 7 كازاويه. رقم الهاتف ديال السيدة مولاتها 07 12 44 32 00. أعيد: 07 12 44 32 00. نشوفوا هاد السيارة أصدقاء. هذه واحد الفورد كما كتشوفوا باقا نقيه، كيقول مولاها راجل كبير، يعني âgé، ما كيحركهاش، داكشي علاش بغا يبيعها. بالنسبة لهاد السيارة موديل ديالها 2008، متواجدة في مدينة الدار البيضاء. بالنسبة لل kilométrage ضربت تقريبا شي 138 الف كيلومتر. السيارة كيقول مولاها عمرها دار الصيدا، الصباغه معاوده ليها، toutes options، فيها 9 الخيل، essence. بالنسبة للرقم الهاتف ديال السيدة مولات هاد السيارة 06 48 30 70 07. أعيد: 06 48 30 70 07. وإلا عندك شي طوموبيل أخرى راه تقدر دير معكم reprise بها. تتواصلوا مع مولات السيارة وما يكون خير ان شاء الله. هذه واحد الفيات اونو متواجدة في مدينة برشيد. الثمن ديالها 2.5 مليون، 25,000 درهم. مازوط، عفوا essence ماشي مازوط، essence، manuelle، 6 الخيل، الموديل 2001. طوموبيل مليحه، فيها centralisé وفيها الزاج électrique. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 32 27 34 82. ندوزو للسيارة الموالية. هذه واحد البيجو 206 كاينة في طنجة، كتباع ب4.5 مليون، 45,000 درهم، مازوط، manuelle، موديل 2002، ضربة تقريبا شي 300 ألف كيلومتر. فيها الزاج électrique، l'ABS، CD MP3، Bluetooth، centralisé. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 44 44 74 56. ندوزو للسيارة الموالية. هذه واحد داسيا دوستر كاينة في سلا، كتباع ب 11 مليون والثمن راه فيه المفاهمة. موديل 2014، مازوط، 6 الخيل، manuelle. كاينه في حي مولاي اسماعيل، ضربه تقريبا شي 170 الف كيلومتر. السيارة عمرها دار كسيده، كلشي فيها ديالها، جويطات aluminium، centralisé، زاج électrique. matricule باء 26 مراكشيه. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 90 86 45 92. ندوزو للسيارة الموالية. هذه تويوتا ياريس كاينه في اكادير، كتباع ب5.160,000 ريال والثمن راه فيه المفاهمه. 6 الخيل، manuelle، essence، ضربة تقريبا شي 190 الف كيلومتر، الموديل 2009. السيارة نص عامرة كما كتشوفوا، السيارة كتبان واقفة في الكراج. رقم الهاتف ديال السيد مولا 06 81 78 19 44. ندوزو للسيارة الموالية. هذه واحد الكيا بيكانتو كاينة في مكناس، كتباع ب5 المليون، الثمن راه قابل للنقاش. كما قلت لكم الاصدقاء، essence، manuelle، 6 الخيل، كاينه في حمريه، الموديل 2009، ضربة تقريبا شي 140 الف كيلومتر كما كتشوفوا. Carte grise في السمية ديال مولاها. السماسريه والبيع الشرايه بلا ما يعيط ليا، والوكالة ما نديرهاش، كيقول مولاها. يعني ما يديرش معاك وكاله، كيبيع لك ب carte grise، يعني انت غتخصك تقلبها في سميتك. رقم الهاتف ديال السيد مولات السيارة 06 60 00 28 89. اما السيارة الموالية فهي من نوع فيات باليو، كاينه في سيدي علال البحراوي. الثمن ديالها 2,140,000 ريال، 27,000 درهم. مازوط، 7 الخيل، manuelle، الموديل 2000، ضربة تقريبا شي 250 الف كيلومتر، عمرها دارت كسيدات. الثمن قابل للتفاوض. جوينطات الومنيوم، centralisé، الى اخره. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 54 90 27 91. اصدقائي، اللي عندكم شي سيارة باغيين تبيعوها او شقه باغيين تبيعوها، فرقم الواتساب ديال القناة 06 30 50 21 17. اعيد، 06 30 50 21 17. حنا راه الاشارة ديالكم اصدقاء، في كل وقيته احتاجيتونا فيها نحطوا لكم سيارة او نقلبوا معكم، ما كاين حتى شي مشكل. هاد داسيا دوكر كاينه في الدار البيضاء، الثمن ديالها 7 المليون والثمن راه فيه المفاهمه كما كتشوفوا. مازوت، manuelle، الموديل 2017، 6 الخيل، كاينه في عين الشق، موديل 2017، ضربت تقريبا شي 350 الف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 61 55 70 76. اما السيارة الموالية فهي من نوع فورد فيستا، كاينة في مكناس، كتباع ب9,040,000 ريال، 92,000 درهم. مازوت، manuelle، 6 ديال الخيل، كاينه في حمريه، الموديل 2012، ضربات تقريبا شي 130 الف كيلومتر، فيها la clim، جوينطات الومنيوم، centralisé. بالضبط ضربه 119 الف كما كتشوفوا. فيها l'ordinateur de bord centralisé، les airbags، l'ABS، l'ESP، الى اخره. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 50 77 50 99. ندوزو للسيارة الموالية. هذه واحد الكيا سبورتاج كاينة في مكناس، كتباع ب4 المليون. مازوت، 8 الخيل، manuelle، كاينه في حمريه، الموديل 2002، ضربه تقريبا شي 250 الف كيلومتر. فيها الزاج électrique، la clim، جوينطات الومنيوم، CD MP3، بلوتوث، الى اخره. ال matricule ديالها كما كتشوفوا أ57. بزاف السيارات ولينا كندوزو أ57 خريبكا و 59 قنيطره، بزاف ديال السيارات هاد الايامات، سبحان الله. المهم السيارة كتبان نقية الاصدقاء، كتبان، ولكن خصكم تمشيو تشوفوها وديو اللي يقلب معكم. واحد القضية بغيت نقول للناس اللي كيتبعونا من الجالية اللي في الخارج وكيجيو كيكريو طوموبيل، راه كيبان لي انا تجيو تشريو طوموبيل بشي 2 المليون ولا 3 بحال هكا، تكون الخيل طالع ولا هذا، كطيح لك القضية احسن من انك تجي تبقى تكري، كطيح لك برطيه غاليه. رقم الهاتف ديال مول هاد الكيا 06 90 08 45 83. ندوزو للسيارة الموالية. هادي واحد شيري كيونكيون كاينه في الدار البيضاء، موديل 2011، الثمن ديالها 2,160,000 ريال، 28,000 درهم. 5 الخيل، essence، manuelle، كاينه في حي مولاي رشيد، ضربت تقريبا شي 120 الف كيلومتر. السيارة في حاله جيدة جدا كيقول مولاها. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 61 74 01 94. اما السيارة الموالية فهي من نوع بوجو 307، كاينه في اكادير، كتباع ب 6 المليون والثمن راه فيه المفاهمه. 6 ديال الخيل، مازوت، manuelle، موديل 2002، ضربة تقريبا شي 450 الف كيلومتر. هي موديل 2002 مديوانيه في 2009، هذه راه ديوانيه الاصدقاء. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 00 19 22 71. ندوزو للسيارة الموالية. هادي رونو لاغونا كاينه في قنيطرة، كتباع ب4,180,000 ريال، 49,000 درهم. 11 الخيل، manuelle، essence، الموديل 2009، ضربة تقريبا شي 170 الف كيلومتر. فيها جوينطات الومنيوم، régulateur، limiteur، radar de recul، الى اخره. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 78 86 41 53. ندوزو للسيارة الموالية. هذه داسيا سانديرو كاينه في الدار البيضاء، الثمن ديالها 6,040,000 ريال والثمن راه فيه المفاهمه. 6 الخيل، manuelle، مازوت، كاينه في سيدي معروف. الموديل كما قلت لكم الاصدقاء 2009، kilométrage ضربه تقريبا شي 180 الف كيلومتر. كيقول مولاها الطوموبيل مليحه، جي وركب. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 56 94 35 84. ندوزو للسيارة المواليه. هذه واحد فياط ماريا كاينه في العوامه الغربية في طنجه، كتباع ب 3,040,000 ريال، manuelle، مازوت، 7 الخيل، الموديل 1998. كيقول مولاها السيارة الله يعمرها سلعه، غير اجي وركب. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 04 56 04 30. ندوزو للسيارة المواليه. هذه كليو 4 كاينه في قنيطره، كتباع ب 9,060,000 ريال، essence، manuelle، 7 الخيل، موديل 2016، ضربت تقريبا شي 65,000 كيلومتر. السيارة la vignette ديالها كتخلصوا لها 350 درهم في العام. kilométrage ضربت تقريبا شي 161,000 كيلومتر، ما ضرباش كاع. l'écran tactile، boîte à vitesses manuelle، الزاج électrique القدام، اللور عادي، فيها la clim، jamais accidentée، faible consommation. انتم كتشوفوا السياره، matricule هاء 6 كازاويه. الى عجباتكم حتى تخليو ليا في les commentaires باش نصيفط لكم النمرة ديال مولاها الى عجباتكم. هاد فيات باليو كاينه في سلا، كتباع ب 3 المليون والثمن راه فيه المفاهمه. كما كتشوفوا، 6 الخيل، manuelle، essence، الموديل 2000، ضربت تقريبا شي 300 الف كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 97 32 14 67. ندوزو السيارة الموالية. هذه سوزوكي التو كاينة في المحمدية، كتباع ب35,000 درهم، 3,5 المليون، الثمن راه فيه المفاهمة، manuelle، essence، 5 الخيل، كاينة في النسيم، الموديل 2009، ضربة تقريبا شي 130,000 كيلومتر. هاد سوزوكي التو راه فيها la clim، فيها زاج électrique، faible kilométrage. بالنسبة لرقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 79 32 80 08. ندوزو للسيارة الموالية. هادي بيجو 407 كاينة في وزان، كتباع ب5,140,000 ريال، 57,000 درهم، مازوت، 6 الخيل، manuelle، الموديل 2009، ضربة تقريبا شي 200,000 كيلومتر. الضريبة خلاص 700 درهم في العام. فيها limiteur، régulateur، la clim، جويطات كما كتشوفوا، جوينطات الومنيوم. ال matricule الف 20 مكناسية. المهم الى عجباتكم، عفوا، الف 26 مراكشية. فيها centralisé، زاج électrique، régulateur، limiteur، CD، MP3، Bluetooth، l'ordinateur de bord الى اخره. الى عجباتكم، رقم الهاتف ديال السيد مولاها 07 10 99 86 58. ندوزو للسيارة الموالية. هذه تويوتا كورولا كاينة في تمارة، كتباع ب65,000 درهم، 6,5 المليون، والثمن راه فيه المفاهمة، مازوت، 8 الخيل، manuelle، الموديل 2007، ضربة تقريبا شي 250,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 79 27 03 50. ندوزو للسيارة الموالية. هذه هوندا سيفيك كاينة في الدار البيضاء، كتباع ب3,060,000 ريال، 33,000 درهم، الثمن راه فيه المفاهمة، manuelle، 9 الخيل، essence، كاينة في الولفة، الموديل 1998، 9 الخيل، طوموبيل مليحة. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 05 17 80 08. matricule ديال 6 كازاوية. ندوزو السيارة الأخيرة اللي معنا في هذا الفيديو، من نوع داسيا لوغان، كاينة في الدار البيضاء، الثمن ديالها 48,000 درهم، 4,160,000 ريال، الثمن راه فيه المفاهمة، مازوت، manuelle، 6 الخيل، كاينة في البرنوسي، ضربة تقريبا شي 250,000 كيلومتر. كيقول مولاها الزاج électrique، فيها centralisé. matricule ألف 64 من الجهة ديال قلميم. دائما تكون عندكم l'application ديال التعرضات على المركبات باش تضربوا هاد ال matricule، كتشوفوا فيها واش عليها شي تعرض واش عليها شي حجز او لا لا. ها ال kilométrage ديالها بالضبط 236 الف كيلومتر. اصدقاء، نتمنى من الله نكونوا كنفيدوكم ان شاء الله. عندكم شي سيارة او شقه باغيين تبيعوها او اي حاجة متعلقه بالعقارات، حنا راه الاشارة ديالكم. دخلوا تابوناو في القناتين. عندكم شي حاجة باغيين تبيعوها، رقم الواتساب القناة 06 30 50 21 17. اعيد، 06 30 50 21 17. حنا هنا كما قلت لكم باش نعاونكم ان شاء الله تلقاو السيارات ديالكم او الشقق ديالكم او المحلات التجاريه. عندنا قناة اخرى سميتها عقارات بدون ربا بالمصارفه، هذيك خاصة غير بالمحلات التجاريه، مقاهي. المهم احتاجيتونا في شي حاجه، خليونا في les commentaires اش بغيتو نجيبو لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. تفاعلوا مع الفيديو الاصدقاء، ديروا لنا شي j'aime الفيديو، بارطاجيو فيديو مع العائلة والاصدقاء. الا كتعرفوا شي حد باغي يبيع السيارة ديالو او الشقة ديالو، غير الشروط ان الشقة او السيارة تكون الوريقات كلشي مقاد، ما تكونش شي حاجة فيها الخواط، حيت حنا المصداقية ديالنا هي يعني داكشي اللي كاين كنقولوا لكم واللي كاين كنجيبوه لكم، ما كنزيدوش من راسنا. مثلا الطوموبيل كتباع ب5 المليون، حنا كنقول لكم 5.5 المليون. لا، ما كنديروش هاد القضية هادي. الطوموبيل باش ما حطا مولاها كنحطوها لكم. بالنسبة لينا حنا راه ما كنعرفوش اصحاب السيارات، يعني دير l'attention ديالك، يعني راه ما كنعرفوش اصحاب السيارات. ودائما دير اللي يقلب معاك، des mécaniciens، des tôliers. والله يسخر لجميع الاصدقاء تلقاو داكشي اللي كتقلبوا عليه. كل نهار فيديو مع 9 الصباح، كونوا على القرص الاصدقاء، وسمحوا لنا مرة اخرى الى طولنا عليكم، والى اللقاء.